أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي على قولا ثقيلا إنا ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قليلا إن لك في نهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتيلا إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون وهاجرهم هاجرا جميلا واذرني والمكذبين أولي نعمتي ومهلهم قليلا إنا لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا عليكم رسولا شهيدا وعليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إنا كفرتم يوما يجعل الوالدان شيبا السماء منفطر به وكان وعده مفعولا إنا هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم إنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار عالما إنا لم تحصه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم إن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وهو خير وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم صدق الله